السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. هريسة الشطة من الوصفات اللي انا لازم افرزها. طول السنة بتقعد معايا. بتريحني بصراحة في اي حاجة بعملها كده. سمك، تتبيلة سمك بتخش معايا في اي تتبيلة، في المحشي، في طبيخ يعني. مينفعش مش ما تكونش موجودة معايا في الفريزر يعني. يلا نسمي الله ونقول وصفتنا. وقبل اي حاجة التفاعل بتاعكم قليل جدا. علوا التفاعل شوية يا جماعة. اعملوا لايكات للقنوات الصغيرة، اشتراكات للقنوات الصغيرة، خليها تكبر بيكم ان شاء الله. معايا نص كيلو من الفلفل الاحمر. النص كيلو ب8 جنيه، يعني ربع كيلو ب4 جنيه، وطازة وجميل جدا. ومعايا راس توم كبيرة، ومعايا معلقة من البابريكا، ومعلقة من الكمون. كل الحاجات دي كلها سهلة جدا جدا. تمام. ومعايا زيت، شوية زيت صغيرين، ومعايا شوية خل. حضري بقى الجوانتي بتاعك، واوعي ما تلبسيش جوانتي. لو ما عندكيش جوانتي البسي كيسة في ايدك. بصي اعملي اي حاجة عشان خاطر تحافظي على ايدك، ما تبقاش حامية. لو معاكي ولاد ممكن تدعكي في عينك، تحطي ايدك على وشك فبيبقى حامي جدا. انا طبعا لابسه جوانتي في فردة واحدة عشان خاطر هي ديت اللي انا بمسك بيها الفلفل. الايد التانية مش بخليها محصلة الفلفل، يعني مش بخليها تمسك الفلفل خالص. فانا مش بحب امسك الجوانتي وانا بشتغل بايدي اليمين. تمام. فلو حابة البسي في ايدك الاتنين. المهم هقطع بقى ايه الفلفل عندي حلقات كده، عشان طبعا يبقى سهل معايا في الكبة، او طبعا في الخلاط لو ما عندكش كبة. هقطع بقى كل الكمية عندي بنفس الشكل ده. فلفل كان اخضر عندي، حطيته في التلاجة احمر شوية كده، نص ونص، فقلت تعالوا معايا كده ايه اعملكم بالمرة. يلا بقى نحضر الكبة بتاعتنا او الخلاط زي ما اتفقنا. ونزلت بالفلفل بعد ما قطعته بنفس الشكل. النهارده عندنا وصفتين. هعمل لك وصفتين لو انت مش حابه تعملي الفلفل او هريسه الفلفل بالثوم. هنعمل وصفه من غير ثوم. حطيت الفلفل، وحطيت معلقه من الملح، معلقه من الزيت، ومعلقه من الخل، وبس كده. تمام. دي كده اللي هي من غير ثوم. حابه تحطي فلفل كوبي احمر براحتك. انا ما بحطش، انا بخليه هريسه حاميه كده بطعمها بميتها بكل حاجه. تمام تمام. دي كده اول وصفه. وانزلي في العلبه على طول بنفس الشكل، العلبه اللي انت هتخزني فيها. تمام. انا بقى عشان هعمل كله على بعضه فهحط كله على بعضه. بس حبيت اقولك اول وصفه لو انت مش حابه تعملي بالثوم. الوصفه التانية بتاعتي ان انا نزلت بالفلفل عليها راس توم كبيره كده بنفس الشكل. تمام. وبرضو شوية ملح وشوية زيت وشوية خل بنفس الطريقة الأولانية. الاختلاف بيبقى في الثوم. مفيش زيادة أكتر من كده. الموضوع سهل جدا جدا. ما تحطيش مية بقى عشان تضربي في الكبة أو الكلام دوت. لا، هو الفلفل بينزل ميته وتومه والزيت والخل. بضرب كل الكلام ده كله مع بعض. هنعمها زي ما نعمت أول مرة. بنعم كده على الآخر بنفس الشكل. طبعا انا بشوف قنوات كتيرة بتحطها على النار لغاية ما بتسويها وبتطلع ميتها وتنشفها. انا مش بعمل كده، انا بحطها بميتها بكل حاجة. انا عايزة استفاد بكل حاجة فيها، استفاد بميتها بكل حاجة. طبعا وصفتنا زي ما اتفقنا في اول الفيديو بتنفعنا في كل حاجة. سمك، محشي، بدنجال كده، بابا غنوج، بطاطس، سلطة. بصوا بتنفعنا في حاجات كتيرة جدا. المهم عشان ما اطولش عليكم الفيديو، نزلت بكل الكمية عندي بنفس الشكل. انا زي ما اتفقت قلت لكم هعمل كل الكمية عندي على بعض. هنزل بمعلقة من البابريكا اللي احنا قلنا عليها، طبعا ما صورتش معاكم. وكمان هنزل بمعلقة من الكمون. كمان هنزل بشوية زيت وشوية خل. هنا خطوة مهمة، لو انت مش حابة خل حطي ليمون. الليمون برضو مادة حفظ حلوة جدا. برضو مش بتعمل اي حاجة، بيبقى طعمها حلو جدا. هقلب كله وكده. وصفتي جاهزة. حضري بقى علب عندك، علب بلاستيك كده او علب تلاجة، وعبي بقى ايه الكلام ده كله كده مع بعض. لو حابة تعملي نص كيلو اعملي، حابة تعملي كيلو اعملي، ربع كيلو براحتك خالص. الوصفة سهلة، بتقعد معانا من السنة للسنة، ما بيحصلهاش اي حاجة. انا طبعا عاملة نص كيلو عشان بس رمضان ما عنديش مكان خالص في التلاجة، فعاملة ايه كمية صغيرة. براحتك لو حابة تعملي كمية كبيرة. هنحضر بقى العلب بتاعتنا ديت الحلوه ديت. تمام. وهبتدي ان انا احضر او اعبي العلب بنفس الشكل.
عندنا وصفتين برضو او عندنا طريقة لحفظ الهريسة عندنا في التلاجة كده، في باب التلاجة تستخدميها كده لمدة 3 اسابيع، بتقعد شهر كمان، بتقعد فترة طويلة من غير اي حاجة. وباقي الكمية عندي بحطها في الفريزر، بطلع علبة علبة كده بنفس الشكل. الموضوع سهل جدا جدا، واعملوها وما تكسلوش يا بنات كده، ما تكسلوش اللي لسه مبتدئه وداخله مطبخ، اعملي وشجعي نفسك كده، وهتلاقي نفسك بص ست محترفه 100%. يلا يا بنات حطوا لي اللايك، وحطوا لي كلمه اشتراك، اتقوا عليها واختاروا كلمه الكل، وتكونوا كده انضميتوا كده لعيلتي الصغيره، ان شاء الله تكبر بيكم باذن الله. اشتراك هتلاقيه على الشمال كده مكتوبه باللون الاحمر، اتكي عليها واختاري كلمه الكل. الموضوع سهل جدا جدا جدا. تمام. عبينا الهريسة عندنا في 4 علب كده احجام، يعني ممكن تعمليهم في برطمانين لو عندك، عبيهم مفيش مشكلة خالص. هنا طبعا العلبة اللي انا هحطها على الرف في التلاجة او في باب التلاجة، هحط لها معلقة من الزيت وهحط لها معلقة من الخل، بس هي دي كده المادة الحافظة اللي احنا هنحطها. مش هتريح معاكي، مش هتطلع ريحة ولا هتحمض ولا اي حاجة خالص، بتعيش معانا فترة طويلة جدا. وطبعا بتخلص بطلع واحدة تانية، وهكذا لغاية ما الكمية عندي تخلص على خير. الفيديو بتاعنا سهل جدا جدا، يلا يا بنات انزلوا بسرعة هاتوها واعملوها ان شاء الله. الفيديو بتاعنا خلص، اسيبكم في رعاية الله، وانتظروا اللي جاي بإذن الله، وكل سنة وانتم طيبين، ومع السلامة.